السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم رضوى من قناة عروسة اسكندرانية. لو اول مرة تشوفيني يا ريت تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. فيديو النهاردة جاي اوريكم رفايع المطبخ اللي جبتها، يا رب تعجبكم. اول حاجة العلب دي. العلب دي كنت جايباها من المنشية، التلاتة دول كانوا عاملين 10 جنيه. دي الوانهم وهي حجمها صغير جدا زي ما انتوا شايفين كده. بس يعني هي من غير الغطا كده تنفع بولة كده يتحط فيها طحينة، ايس كريم، الحاجات دي يعني ليها كذا استخدام. التلاتة دول زي ما قلت لكم كانوا عاملين 10 جنيه. وجبت منهم برضو الاتنين دول، بس دول حجمهم اكبر. بس برضو الاتنين دول كانوا عاملين 10 جنيه برضو. اهو ده شكلهم. والبلاستيك بتاعهم يعني خامته جميلة جدا اهو لو باين عندكم. اهي دي حجمها اكبر، تنفع بقى في سلطة، في اي حاجة من الحاجات دي يعني. وايه تاني؟ استنوا بس ثواني اجيب ده كده عشان اعرف اوريكم الحاجة بقية الحاجة. وجبت برضو الكاسات دي انا كنت جايباها في الاول على اساس ان انا هستخدمها كديكور، يعني شكلها جميل قوي، وان انا قلت هحط فيها شمع ويبقى هو ده شكلها. بس بعد كده يعني لو جه بيبي صغير يتحط مثلا فيه عصير يبقى خفيف على ايده، او ممكن يتعمل فيها قهوة. الست كاسات دول كانوا عاملين برضو 10 جنيه، كانوا من المنشية برضو اهم. والشفشة ده كنت جايباه من زهران. ده كان عامل 56 اهو. ده شكله، بس الغطا بتاعه بلاستيك اهو. والسكاكين دي كنت جايباها من كارفور. دي كانت عاملة 100 جنيه الخمسة دول. وده شكلها اهو، كان في منها الجراي والبني، بس يعني اللون ده اكتر لون عجبني. وجبت برضو ده كمان. ده كنت جايباه من جروب على الفيسبوك، بس كان عامل 140 جنيه. ده شكله. جبت الاتنين دول. جبت الاتنين نفس الشكل، يعني بحيث ان هو الاتنين يكونوا محطوطين على السفرة، يعني نفس الشكل وكده اهو. برضو التاني هو بيبقى جاي محطوط في الكرتونة وجوه الكيسة دي اهو، يعني نفس الشكل. عشان بصور بايدي التانية فمش هعرف اطلعه لكم اهو. ده شكله. الواحد كان عامل 140 جنيه. وجبت برضو المج ده. دول الاتنين كانوا عاملين 90 جنيه اهو. الطبق المج بالطبق والمعلقة، الاتنين نفس الشكل، مش بيكملوا بعض يعني اهو. بس اهو كده، ده مقاسه حلو، يعني مش كبير قوي ومش صغير برضو، وخفيف جدا، لان بيبقى فيه مجات من دي بتبقى تقيلة. وشكل البوكس بتاعه عجبني قوي. وجبت برضو المجات دي بتاعت الشوربة دي. دول بقى كنت جايباهم من المنشية، التلاتة دول عاملين 50 جنيه. كان في منهم تانيين نفس الشكل دول، بس كانوا عاملين فيه كان ب15 وفيه ب30. بس الفرق بينهم وبين التانيين الازاز بتاع ده، بصوا صافي جدا وجميل، وغير التانيين شكلهم ما كانش كده، يعني الازاز بتاعهم كان معكر كده، ما كانش حلو. يعني في فرق برضو، مش زي بعض. هما التلاتة دول. وجبت الطبق ده، بس ده مش فاكره والله كان عامل كام، اللي هو المصفى دي
والطبق اهو ده شكله الاتنين مع بعض. بس تقريبا كان عامل 20 جنيه تقريبا، مش فاكره والله عشان كنت جايبه حاجات تانية فما كنت مش فاكره. وجبت برضو العصاره دي بتاعه البرتقال. دي بقى احلى من التانية الصغيره، الاخرام بتاعتها الفتحات دي بتبقى اوسع، بتنزل المية بتاعه العصير بطريقه اسرع من التانية. والحلو فيها الحته دي ما بتخليش الحته بتاعه المصفى دي بتلف معاكي وانتي بتلفي البرتقان او اي حاجه بتعصريها، ما بتلفش معاكي زي التانية. اهي بتتقفل كده، فدي بتمنعها انها تلف اهي. وحجمها كبير بحيث انها كل شويه تبقى ما تفضليش يعني تصبي العصير اللي انت عملتيه، تبقى شايله كتير مع بعض. والبوله دي كنت جايباها ب10 جنيه تقريبا اهي. بلاستيكها جميل جدا وشكلها عجبني، هي لونها موف اغمق من اللي باين عندكم في الصوره. دول بقى ده طقم ماما كانت جايباه، انا بقى بصراحه اخدت منها الكوبايتين دول عشان شكله عجبني قوي. ده طقم كوبايات لومينار، فهما 6 مع بعض، فانا اخدت منها 2 بقى. وجبت برضو الباسكت ده، شكله عجبني قوي وصغير، يعني انا بحاول ادور اي حاجه اجيبها تبقى لونها موف لان انا بحب اللون ده قوي. فشكله عجبني يتحط مثلا جنب الكومودينو في اي حاجه بتبقى صغيره جنبك بدل ما يبقى الباسكت كبير او كده يعني. وجبت الصينيه دي كانت عامله 15 جنيه اهو. المقشره دي بقى لو انتوا لقيتوها اشتروها، دي جميله جدا. ماما كانت جايبه منها وتحفه، السلاح بتاعها حامي جدا وجميله. هي 3 شفرات اهي اول واحده اهي، التانية والتالتة جميله جدا وحاميه، وجوها يعني على ضمانتي. والقمع السيليكون ده كنت جايباه ب15 تقريبا او ب10 حاجه كده يعني. ده احسن من التاني، ما بياخدش مكان وصغير يعني اهو. والمعلقه السيليكون دي كانت ب20 جنيه، جبتها برضو كانت من المنشيه. وفرشة الحوض دي كنت جايباها من فتح الله، كانت عاملة 15 جنيه، جميلة جدا برضو. ماما جايبة منها ومع استخدامها جوه جميلة جدا في الحمام، فجيبوها يعني جميلة جدا. وبتاعة البسكوت دي مش فاكرة برضو كنت جايباها بكام بصراحة، بس كانت من المنشية اهي. بتعمل كده بتلف اهي، وممكن برضو انها تتفك، ان انت يعني لو عايزه تبقى البسكوت كله شكل واحد ممكن تتفك لوحدها اهي. وده اشكالها اهي. بس كده وبكده الحاجه تكون خلصت، ويا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش تقولي رايكم في التعليقات، ولو الفيديو عجبكم اعملوا لايك وشير، واشوفكم في فيديو جديد. باي باي.